السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ال. هاد الحصه دي ان شاء الله غادي نكملوا على ليكزامان ديال لاناليز بالنسبه اللي كانت حاطت في شويه الذكاء يعني جديده 2012 2013 بالنسبه للسيكسيون اس ام بي. صافي اس ام بي سي. اذا كنا شفنا التمرين الاول، شفنا التمرين الثاني، بقى لنا غير التمرين الثالث. هو صراحه كنت كملته، ولكن من مشيت حيت انا كنقطع الفيديو ما بين تمرين وتمرين غير باش حيت المهم عندي واحد الاشكال بنايا ملي كنصور كيوصل ل 30 كيوقف. صافي هو كيوقف بوحدو اوتوماتيك، عييت من الريجل فيه والو، عليها ضروري كنقطع في واحد الوقت. داك البارتي الثالثه والاخيره تسالي التمرين لقيتها ما تسجلت. دابا راه داز وقت بزاف، يعني سجلت البارتي الاولى قبل العيد كبير، ودابا مور العيد كبير انا كنسجل في البارتي الثاني. المهم هو انني ما نسيتوش حيت كاتب في المذكره انه بقى لي هذا التمرين الثالث في هذا الامتحان. اذا هذا التمرين هذا اللي قال لك في السؤال الاول، اذا بالنسبه للتمرين الثالث عندنا السؤال الاول اللي قال لك مونطري كو لا فونكسيون جي دو اكس ادمي ان راسين سور لانترفال 0 1. اذا بالنسبه لنا في السؤال الاول قال لك مونطري كو ان هاد الفونكسيون هذه اللي هي جي دو اكس كتساوي لينا هي اكس سي اش اكس ناقص كوسينوس اكس اكس بو كلشي في الاكس بو اكس ادمي ان راسين ادمي ان راسين سور لانترفال اي، حيت ان اي هو لانترفال 0 1. اذا ملي كيقول لك بين ان واحد الداله يعني كتقبل واحد الغاسين، ما كيقول لكش سير قلب عليه، لا كيقول لك غير بين انها كتقبل واحد الغاسين في لانترفال 0 1. غاسين هو من كتعوض هنا تلقى 0. صافي الغاسين هو انك من تجي تعوض تلقى 0. اذا انت كيفاش غادير تبين؟ دائما ملي كيقول لك بين انها كتقبل واحد الحل اما واحد ولا حل على الاقل كتستخدم التيوريم دي فالور انترميديير. صافي اللي شفنا فيها يمكن 16 تمرين. صافي درت لا بلاي ليست بوحدها حيت خدمنا عليها بزاف التيوريم دي فالور انترميديير. اذا بالنسبه لنا حنايا غادي نجيب شنو تقول لك التيوريم. اول حاجه خصها تكون الفونكسيون كونتيني، ثاني حاجه انك تمشي تحسب الصور ديال اطراف المجال تضربهم في بعضهم، يعني تحسب الجي ديال 0 الجي 1 ومن ضربت جي 0 في الجي 1 تلقاها اصغر من 0. هادو جوج الشروط تما كتقول انه يوجد واحد السي كينتمي لانترفال 0 1 حيث ان الجي سي كتساوي 0. اذا غنطبقوها هنايا خصني نبين ان هاد الفونكسيون هادي راه كونتيني في لانترفال 0 1. عندنا اكس فيغ اكس هادي فين كونتيني؟ هادي كونتيني سور ار حيت عباره على بولينوم. بما انها كونتيني سور ار الوغ كونتيني سور شمن انترفال؟ سور لانترفال اي اللي هو لانترفال 0 1. عندنا سي اش اكس اكس فيغ سي اش دو اكس. سي اش دو اكس فين كونتيني؟ سي اش دو اكس اصلا معرفه على ار، يعني سي اش دو اكس راه كونتيني سور ار الوغ راه هي كونتيني سور اي. علاش؟ حيت اي راه مجرد واحد المجال صغير من ار. الا كانت ار هي هذه كامله ار غير منتهيه فاي جا هنا. الا كانت هذه 0 وهذه 1 فهذا هو لانترفال اي ديالتنا. ولاحظ معايا ار بقات كبيره، يعني اي هي كونتيني في ار كامله، يعني هذا المجال راه في ار. اذا كونتينيت على هذا المجال اي اللي هو المجال 0 1. مزيان. عندنا الكوسينوس اكس فيغ كوسينوس دو اكس. الكوسينوس كنعرفوا بلي راه كونتيني حتى هو في ار. كوسينوس السينوس راه كونتيني سور ار. الوغ فين كونتيني؟ كونتيني سور داك لانترفال. وعندنا عاوتاني داله الاكس بو، كنعرفوا بلي الاكس بو اكس راه كونتيني سور ار. اذا راه كونتيني سور شمن انترفال؟ سور لانترفال. الا لاحظتي هادو كاملين كونتيني سور اي. ضرب دالتين متصلتين على واحد المجال هو عباره على داله متصله. الجمع الدالتين المتصلين على واحد المجال اذا هو داله متصله. ضرب دالتين متصلتين على واحد المجال هما داله متصله على داك المجال. اذا بالنسبه للجي اكس فيغ هنايا نقول له دونك اكس فيغ جي دو اكس مال هادي راه كونتيني سور داك لانترفال اي اللي هو لانترفال 0 1. بقى لي حاجه وحده انني نحسب الجيد 0 والجيد 1 ونضربهم في بعضياتهم. خصهم يعطيوني شنو؟ من نضرب الجيد 0 في الجيد 1 خصني نلقاها اصغر من 0. تما غنستنتج حسب التيوريم، يعني اون اوتيليزون تيوريم دي فالور انترميديير شنو؟ انه
يوجد واحد سي ابارتون لانترفال 0 1 بحيث ان جي سي كتساوي 0. يعني داك السي عباره على واحد الغاسين بحيث ان داك الغاسين كينتمي لهاد لانترفال 0 1. اجي نحسبوا جي 0. جي ديال 0 واش كتساوي ليا؟ عوض بزيرو، عندنا 0 سي اش ديال 0 ناقص كوسينوس ديال 0 اكسبونونسيال ديال اش ديال 0. 0 سي اش 0 سي اش 0 هي 1. 0 في 1 0 ناقص كوسينوس ديال 0 كوسينوس 0 كنعرفوها هي 1 ناقص 1 في اكس بو 0 اكس بو 0 هي 1. اذا 0 حيت لاحظ معايا هذه كامله 0 حيت 0 في 1 0 و0 ناقص 1 هي 0 ناقص 1 هي ناقص 1 وناقص 1 زائد 1 هي ناقص 1. اذا بالنسبه لجي 0 هي ناقص 1 كي دايره سالبه. مزيان نحسبوا الجي ديال 1. الجي ديال 1 حيت الانترفال عندنا هو 0 1 كنحسبوا الصور د الاطراف. الجي 1 شنو هي الجي ديال 1؟ هي 1 في سي اش ديال 1 ناقص كوسينوس ديال داك الواحد هنا فاش في اكس بو ديال 1. اش غدير في هذه الحاله هذه؟ بما انك ما عندكش الكوسينوس د 1 وما عندكش السي اش د 1 غتشد آلة حاسبه ياك وغادي تمشي تحسب صافي. غتمشي تحسب السي اش ديال 1. هنا كيفاش نديرو السي اش آلة حاسبه ما عرفت الصراحه، ولكن السي اش د 1 يمكن السي اش د 1 شحال هي السي اش د 1؟ السي اش د 1 هانت حيت السي اش دو اكس هي اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال ديال ناقص اكس مقسومه على جوج ياك. حنا نعوضو بواحد هنايا يعني هي اكس بو ديال 1 زائد اكس بو ناقص 1 على ياش على جوج. هذه هي السي اش ديال 1 يعني تعوض هنا 1 هنا اكس كتساوي 1 هنا عوضتي باكس كتساوي 1. اذا غادي نحسبوا عندنا الاكسبونونسيال ديال 1 هنا فين جات اكس بو دي شحال ما خدمتش في آلة حاسبة. ايوا اكس بو ديال 1 ناقص الاكس بو ديال ناقص 1 على جوج. هذا فاش نضرب هذا دائما موجب. شوف هذا راه موجب اكس بو د 1 دابا حنا بلاش ما نديو حتى القيمه هذا دائما موجب حيت الاكسبونونسيال دائما موجب كيكون سوا اكس بارسون ار. نشوفوا هادشي اللي نداخل ناقص كوسينوس عفوا ديال 1 عطاتنا 0.63. 0.63 يمكن لك تضربها في او مثلا. حنايا هنا نضربوها في او باش نعطيوها القيمه الا بغينا. حنا حسبنا هنا نضربها في او غتعطينا 1.72. اذا هذه كامله شحال كتساوي 1.72 كي دايره اكبر من الصفر. اذا لاحظ معايا ملي غنجيو نضربو حنا الجي ديال الصفر في الجي د 1 شحال غتعطينا الجي د 0 في الجي د 1. لاحظ معايا هنا الجي ديال 0 في الجي ديال 1 مالو كبر من 0 ولا صغر من 0؟ عدد سالب في عدد موجب مالو عدد سالب. اذا هذه اصغر من الصفر. اذا عندنا الشرط الاول اللي هو هذا ان الفونكسيون جي كونتيني سوغ ا. عندنا الشرط الثاني ان صور الاطراف المجال ملي كنضربهم بعضهم اصغر من 0. اذا هنايا حسب التيوريم دي فالور انترميديا شنو عندنا؟ يوجد واحد العدد نسميه الفا نسميه سي نسميه ما بغيت نسميه سي انا ابارسون لانترفال اي. شنو هو اي؟ هو لانترفال 0 1 بحيث هنا شنو؟ بحيث ان الجي ديال سي كتساوي 0. يعني راه كاينه واحد الغاسين واحد الحل بحيث انك من تعوض به تلقى 0 كاينه في الانترفال في الانترفال 0 1. اذا هذا هو السؤال رقم 1 تطبيق مباشر تيوريم دي فالور انترميديا. عندنا السؤال الثاني اللي هو السؤال على الديفلوبمون ليميتي. الديفلوبمون ليميتي صراحه خدمنا فيه بزاف ديال التمارين يعني هادشي اللي تحط هنا كيتعتبر ليه شيء بالنسبه لداكشي اللي خدمنا حنا بالنسبه للديفلوبمون ليميتي حيت قسمنا حنا الحالات ديال ديفلوبمون ليميتي اللي ممكن يتحطوا او فوازيناج 0 او فوازيناج تاع زد او فوازيناج بلس لانفيني. وريتكم داكشي كامل اللي ممكن يتحط. اذا هنا نحتاجو مازال نحتاجو الفونكسيون جي دو اكس غنخليها عندي هنا. الفونكسيون جي دو اكس شنو هي؟ هي اكس سي اش اكس ناقص كوسينوس اكس اكسبونونسيال دو اكس. مزيان. اذا بالنسبه للسؤال الثاني في التمرين 3 قال لك اون اوتيليزون ولا utiliser un développement limité à l'ordre 3 au voisinage de 0 pour
يعني من بعد ما دير واحد ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج زيرو الوغ داك 3، يعني عطاك قال لك باللي اكس زيرو، ما قالكش ديالاش ولكن قال لك ديال اكس زيرو ايكالا زيرو واللوغ هو 3. ما قالكش ديالاش غدير داك ديفلوبمون ليميتي، ولكن عطاك لوغ وعطاك شمن يعني فوازيناج شنو. عندنا هنا في هذا السؤال جوج ديال الحوايج. عندنا اي بحيث ان اي شنو قال لك حسب هذا الليميت، كالكولي ليميت كون اكس طونفير زيرو ديال جي دو اكس بلس 1 مقسومه على اكس اس 3، وهنا ناقص 1 على اكس. اذا خصنا نحسبوا هذا الليميت هذا. باش نحسب هذا الليميت هو راه قال لك ديفلوبمون ليميتي الوغ داك شنو غادي تحسبوا الوغ داك 3 وفوازيناج زيرو، حيت هنا اصلا الليميت وفوازيناج زيرو. حنا شنو دابا اللي ما عندناش؟ جي دو اكس اللي ما عندناش الديفلوبمون ليميتي ديالها غنمشي نديرو ها جي دو اكس، وانا غنمشي نقلب عليها على الديفلوبمون. غنمشيو نقلبوا على الديفلوبمون ليميتي وفوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي 3 ديال جي دو اكس، نشوفوا شحال كيساوي. هذا اللي خصنا دابا باش نحسبوا هذا الليميت. وحتى السؤال الموالي كيتعلق به، حيت السؤال الموالي قال لك ايفوليي لا فالور ديال جي 3 دو زيرو، يعني الاشتقاق الثالث ديال الفونكسيون جي ملي تعوض بزيرو شحال غيساوي. هذا هو السؤال الثاني. اذا هاد الاسئله بجوج يعني مركزين على الديفلوبمون ليميتي فقط. اذا نجي نشوفوا هنا نقلبوا على الديفلوبمون ليميتي. عندنا هنايا وفوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي لنا 3. هنايا غادي نبدا بهادي بوحده هادي بوحده، من بعد نجمع هادي مع هادي ونضربهم في الديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال. اذا عندنا اكس سي اش اكس. شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديال سي اش اكس؟ كنعرفوا باللي هو واحد ناقص اكس او كاري ولا زائد اكس او كاري على جوج عامله اللي هي جوج، زائد اكس اس 4 على 4 عامله اللي هي 24. ولكن حنا ما نكملوش. علاش ما غاديش نكملو؟ حيت لاحظ معايا حنا عندنا سي اش دو اكس فاش مضروبه في اكس، يعني الا بغيت ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي 3 خصني ندير لهادي غير ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي لينا 2 باش من نضرب في داك اكس يطلع لوغ داك. هادشي راه شفناه في البلاي ليست ديفلوبمون ليميتي، يعني درسناه مزيان دوينا عليه مزيان، واللي شافها راه تبت له في عقله. ضرب هنا في اكس سي اش اكس. دابا شنو هي؟ غضرب اكس فاش في هاد سي اش اكس، يعني في ديفلوبمون ليميتي سي اش اكس. هاد ديفلوبمون ليميتي سي اش اكس يعني اكس في واحد هي اكس، اكس في اكس او كاري على جوج هي اكس اس 3 على جوج، وهنا زائد بتيطو د اكس او كاري في اكس. شنو هي بتيطو د اكس او كاري اللي سولتك؟ راه هي اكس او كاري فاش في ايبسيلون دو اكس صافي، ولا في ايبسيلون دو اكس، حيت انا الليميت كون اكس طونفير زيرو ايبسيلون دو اكس هي زيرو. اذا شنو هي بتيطو د اكس او كاري؟ راه هي اكس او كاري في بتيطو ديال اكس. الا قلت لك شنو هي بتيطو د اكس اس 3 غتقول لي بلي هي اكس اس 3 في ايبسيلون ديال اكس، ياك؟ اذا حنا غنضربوا هذه في اكس، هاي اكس غنضربها في بتيطو د اكس او كاري. اذا اكس في بتيطو د اكس او كاري شنو هي؟ ضرب هذه في اكس، اكس في اكس او كاري هي اكس اس 3 فاش في ايبسيلون دو اكس. وشنو هي اكس اس 3 في ايبسيلون دو اكس؟ اكس اس 3 في ايبسيلون دو اكس هي بتيطو د اكس اس 3، يعني هي بتيطو د اكس اس 3. اذا هنا بتيطو ديالها اكس اس 3. مزيان. احنا دابا شنو درنا الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي لنا 3 ديالها اكس سي اش اكس. شنو مازال لينا الديفلوبمون ليميتي ديال ناقص كوسينيس اكس. اجي نحطو بعدا الديفلوبمون ليميتي ديال كوسينيس اكس. هنا خصني ندير له او فوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي 3 وعاد نضربو في ناقص. شنو هو كوسينيس اكس؟ كنعرفو بلي هو واحد ناقص اكس او كاري على جوج عامله اللي هي جوج، وهنا زائد مورا كاين اكس اس 4 مباشره. حنا خصنا غير او فوازيناج زيرو الوغ داك ان كيساوي لنا 3، يعني زائد بتيطو د اكس اس 3. اش غندير لهادي دابا؟ خصني نضربها في ناقص واحد. هاي ضرب هنا في ناقص واحد، حتى هادي ضربها في ناقص واحد. ها ناقص واحد ناقص مع ناقص زائد، وهنا ناقص بتيطو د اكس اس 3 هي تساوي بتيطو د اكس اس 3. مزيان. اش غندير دابا؟ غنجمع هادي مع هادي باش نلقى الديفلوبمون ليميتي د هاد الفونكسيون الاولى. اذا اكس سي اش اكس زائد هاد ناقص كوسينوس اكس غتجمعو. فلاحظ معايا عندك هنا اكس، هانتي هادي غتحطها كما هي، هاي اكس ها هي الاولى اكس سي اش اكس. شنو الديفلوبمون ليميتي ديالها؟ هو هذا، يعني اكس زائد اكس اس 3 على جوج، وعاد زيد عليها شنو الديفلوبمون ليميتي ناقص كوسينوس اكس اللي هي ناقص واحد زائد اكس او كاري
على جوج زائد هنا بتيتو ديال اكس أس 3 حيت بتيتو اكس أس 3 زائد بتيتو اكس أس 3 هي بتيتو اكس أس 3. اذا بالنسبه لنا حنا لاحظ معايا هنا غنرتب اكس سي اش اكس شنو ناقص كوسينوس اكس شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديالها او فوازيناج 0 على وضع ان كيساوي لنا 3. غادي نرتب من اصغر اس حتى لاكبر اس. شنو اصغر اس؟ هو الكونستون يعني مضروب في اكس أس 0 يعني ناقص 1 حتى الاكبر اس يعني الاس اللي مور اكس أس 0 هو اكس أس 1. هانتي ها هي اكس اللي مور اكس كاينه اكس او كاري ها هي اكس او كاري على جوج ومور اكس او كاري كاينه اكس أس 3 ها هي اكس أس 3 على جوج هنا زائد بتيتو ديال اكس أس 3. اذا دابا حنا وصلنا لواحد المرحله مهمه اننا لقينا الديفلوبمون ليميتي ديال اكس سي اش اكس ناقص كوسينوس اكس. شنو خصني ندير ليه باش نلقى الديفلوبمون ليميتي وفوازيناج 0 على وضع ان كيساوي لنا 3 ديال الفونكسيون جي دو اكس؟ خصني نضربو في الديفلوبمون ليميتي ديال اكس بو اكس وفوازيناج 0 على وضع ان كيساوي لنا 3. مزيان. اذا غادي نرجع لهنا هادو صافي ما يساليش منهم. شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديال اكسبونونسيال اكس وفوازيناج 0 على وضع ان كيساوي لنا 3؟ هو اسهل ديفلوبمون ليميتي تقدر تحفظو هو ديال الاكسبونونسيال. شنو هو 1 زائد اكس زائد اكس او كاري على جوج عاملي اللي هي جوج زائد اكس أس 3 على 3 عاملي. 3 عاملي هي 3 في جوج هي 6 يعني على 6 زائد بتيتو ديال اكس أس 3. هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال الاكسبونونسيال اكس وفوازيناج 0 على وضع ان كيساوي لنا 3. داك اللي يجيان خصك تعقل عليهم وهما اول حصه درتها في الديفلوبمون ليميتي يعني من بعد لانتروديكسيون دويت ليكم على داك لي ديفلوبمون ليميتي ايزيال ديال لي فونكسيون ايزيال ووريتكم كيفاش تعقلوا عليهم. قلت لكم بلي يعني السي اش ربطت لكم مع الكوسينيس الاس اش ربطتو مع السينيس يعني باش تقدر تعقل عليهم ومع الخدمه راك كتولي عاقل عليهم. اذا دابا شنو غندير باش نلقى الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون جي دو اكس؟ شنو جي دو اكس غنضرب في الديفلوبمون ليميتي ديالاش ديال الاكسبونونسيال اكس في الديفلوبمون ليميتي ديال اكس سي اش اكس ناقص كوسينوس اكس يعني غنضرب هذا كامل في هذا كامل. اذا هنايا عندنا 1 زائد اكس او كاري على جوج زائد اكس أس 3 على 6. انا كنفضل بتيتو نخليها برا عامل. عندنا ناقص 1 زائد اكس او كاري على جوج زائد اكس أس 3 على جوج هنا برا زائد بتيتو اكس أس 3. هاد البتيتو اللي كنديرها بتيتو اكس أس 3 اللي كنديرها برا كنديرها باش تفكرني. غتقول لي فاش تفكرني؟ غادي نقول لك باش تفكرني يعني بانني ما خصنيش نفوت اكس أس 3. شوف راه ما خصنيش نفوت اكس أس 3. الا فوت اكس أس 3 كيدخل داكشي في هاد بتيتو اكس أس 3 كيولي داخل منها. اذا يعني هي هذه بحال قلتي واحد المحفظه اي حاجه فاتت هاد الاس كتنقص في هاد المحفظه. مزيان وصلتي لهاد الاس ما كاين حتى شي اشكال ولكن فوتي داكشي اللي فات هاد الاس ديال اكس أس 3 ولا اكس أس 1 كينقص في هاد المحفظه كيدخل فيها ما كيبقاش يبان. اذا بالنسبه لنا حنا جي دو اكس اش كتساوي لنا؟ نشر هنا اي حاجه فاتت اكس أس 3 حيدها. 1 في ناقص 1 ناقص 1 1 في اكس 1 في اكس او كاري على جوج اكس او كاري على جوج 1 في اكس أس 3 على جوج اكس أس 3 على جوج اكس في ناقص 1 ناقص اكس في اكس او كاري اكس في اكس او كاري على جوج اكس أس 3 على جوج اكس في اكس أس 3 على جوج هو اكس أس 4 على جوج اكس أس 4 فاتت اكس أس 3 اذا نقزات في هذه المحفظه ما نكتبهاش. ندوز من هنا اكس او كاري على جوج في ناقص 1 هي ناقص اكس او كاري على جوج اكس او كاري على جوج في اكس هي اكس أس 3 على جوج وبالنسبه لاكس او كاري على جوج اكس او كاري على جوج هي اكس أس 4 على 4 اكس أس 4 فاتت أس 3 اذا دخلات في هذه المحفظه. اكس او كاري على جوج في اكس أس 3 على جوج هي اكس أس 5 على 4 أس 5 فاتت أس 3 اذا دخلات في هذه المحفظه اللي هي بتيتو اكس أس 3. ندوز من هنا اكس أس 3 على 6 في ناقص 1 هي ناقص اكس أس 3 على 6 وبالنسبه لاكس أس 3 على 6 في اكس هي اكس أس 4 على 6 اكس أس 4 فاتت أس 3 ما نكتبهاش. اكس أس 3 على 6 في اكس او كاري على جوج هي اكس أس 5 على 12 فاتت يعني اكس أس 5 فاتت أس 3 ما نكتبهاش. اكس أس 3 على 6 اكس أس 3 على جوج هي اكس أس 6 على 12 اكس أس 6 فاتت أس 3 ما نكتبهاش. اذا هنا زائد شنو داك المحفظه اللي هزات ليا داكشي اللي ما كتبتوش اللي هي بتيتو ديال اكس أس 3. مزيان جي دو اكس
شنو الديفلوبمون ليميتي ديال جي دو اكس فوازيناج 0 على اوردر ان كيساوي لينا 3. لاحظ معايا هنايا ملاحظه الا كاين شي اختزالات. عندنا اكس او كاري على 2 مع ناقص اكس او كاري على 2، هذه مع هذه مشات. عندنا اكس مع ناقص اكس، هذه مع هذه مشات. عندنا شنو اخر؟ عندنا ما بقاش واقيلا شي حاجه للحساب، بقات غير هاد اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 3 على 2 هي 2 اكس اس 3 على 2. ولا لاحظ معايا عندنا اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 3 على 2 هي 3 اكس اس 3 على 2. المهم غادي نكتبهم هنا ناقص واحد، ها ناقص واحد. بالنسبه لنا ناقص واحد هي مزيان. الاس اللي موراها هو اكس. نشوف واش عندي اكس هنا، ما كايناش. اذا عندي اكس او كاري، ها هي زائد هنا اكس او كاري. نزيد دابا داكشي اللي فيه اكس اس 3. شنو عندي؟ عندي اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 3 على 2 زائد اكس اس 3 على 2 اللي هو 3 اكس اس 3 على 2 ولا 3 على 2 اكس اس 3 باش تجي الحساب مقادة. 3 على 2 اكس اس 3. وما تنساش هنا ناقص اكس اس 3 على 6 هي ناقص اكس اس 3 على 6 زائد هنا بتيتود اكس اس 3. وهنا بالنسبه للحسابات راه بقات لي اكس اس 3 اكس اس 3. اذا خصني نحسب 3 على 2 ناقص 1 على 6. غادي نستعمل الاله الحاسبه ديالي وغادي نحسب هذا 3 على 2 ناقص 1 على 6. 3 على 2 ناقص 1 على 6 هي 4 على 3. اذا هاد جي دو اكس، شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديال جي دو اكس؟ هو ناقص 1 زائد اكس او كاري ناقص شحال عطاتني؟ 3 على 2 ناقص 1 على 6 هي 4 على 3 ولا زائد 4 على 3 اكس اس 3 وهنا بلوس بتيتو ديال اكس اس 3. مزيان ياك هادشي اللي عطاتنا صافي 3 على 2 ناقص 1 على 6. اذا بالنسبه لنا حنا غادي نجي نكتب هاد الديفلوبمون ليميتي جي دو اكس، غنجي نكتبو هنا حيت مازال قلت لكم غادي نحتاجو في السؤال الموالي باش ما ننساش ونمسحو. ها هو شنو خرج لينا؟ هو ناقص 1 زائد اكس او كاري زائد 4 على 3 اكس اس 3 زائد بتيتو ديال اكس اس 3. اذا انا كتبتو. دابا نرجع لهذا السؤال اللي كان فيه الكالكول ديال الليميت. فهنا غادي تلاحظ معايا شنو غادي تلاحظ معايا. انا هنا عندي شنو في هذا البسط؟ عندي جي دو اكس زائد 1. نبين جي دو اكس زائد 1 يعني نجبد ديفلوبمون ليميتي جي دو اكس زائد 1 وفوازيناج 0 الوغ ان كيساوي لنا 3. عندنا هاد ناقص 1 هنا نجيبو لهاد الطرف. غيولي ليا غتولي ليا جي دو اكس زائد 1. ديفلوبمون ليميتي اسهل حاجه بعدا كنشوفها انا. كتعقلي على علاقات ماشي بالحفاظ يعني ديال اكس، المهم كتبقى الطريقه ديالك مع الكسره الثمانين. اذا هنا جي دو اكس زائد 1 وكتطبق العلاقات. تجيب هذا لهنا ها هو اش كتساوي ليا؟ هي اكس او كاري زائد 4 على 3 اكس اس 3 زائد بتيتو ديال اكس اس 3. اذا دابا باش نحسبوا هاد الليميت هادي، الليميت كون اكس طونفير 0 ديال جي دو اكس زائد 1 على اكس اس 3 ناقص 1 على اكس هي نفسها شنو؟ هي نفسها الليميت كون اكس طونفير 0 ديال شنو هي جي دو اكس زائد 1. ها ليكسبرسيون ديالها هي اكس او كاري زائد 4 على 3 اكس اس 3 زائد بتيتو اكس اس 3. علاش مقسومه جي دو اكس زائد 1 مقسومه على اكس اس 3 وهنا برا ناقص 1 على اكس. اذا بالنسبه لي هنا الليميت كون اكس اونفير 0 جي دو اكس زائد 1 على اكس اس 3 ناقص 1 على اكس اش غتساوي ليا؟ هي الليميت كون اكس اونفير 0. شنو هو اكس او كاري على اكس اس 3؟ هو 1 على اكس. شنو هو 4 على 3 اكس اس 3 على اكس اس 3؟ هو 4 على 3 حيت اكس اس 3 مع اكس اس 3 مشات. شنو هي بتيتو د اكس اس 3 على اكس اس 3؟ شنو قلنا قبيله بتيتو د اكس اس 3؟ هي اكس اس 3 في ابسيلون دو اكس. يعني الا قسمتي هنا على اكس اس 3 فغتمشي هاد اكس اس 3 مع اكس اس 3 تولي 1. يعني هي بتيتو دو اكس. شنو كاينه هنا؟ كاينه 1. وشنو هي بتيتو دو 1؟ راه هي ابسيلون دو اكس. مزيان. اذا شنو هي بتيتو د اكس اس 3 على اكس اس 3؟ هي ابسيلون ولا هي بتيتو ديال 1. هي نفسها ابسيلون دو اكس. اذا هنا بتيتو د اكس اس 3 على اكس اس 3 شنو هي؟ هي بتيتو ديال 1. وما ننساش هنا ناقص 1 على اكس.
فإلا لاحظتي معايا هنا عندنا هاد 1 على إكس ناقص 1 على إكس تختها زلات. إذا دابا أجي نحسبو هاد الليميت هادي، نمسح هادشي اللي هنا. ليميت كون إكس طون فير زيرو ديال اش؟ تجادو إكس زائد 1 على إكس أس 3. شنو هي؟ هي ليميت كون إكس طون فير زيرو ديال اش؟ نضربها على 3 زائد بتيطو ديال 1. ليميت كون إكس طون فير زيرو بتيطو د 1 يلا قلت لكم دابا شنو هي بتيطو د 1؟ هي إبسيلون إكس. وشنو هي ليميت كون إكس طون فير زيرو إبسيلون إكس؟ راه هي زيرو معروفة. يعني ليميت كون إكس طون فير زيرو ديال بتيطو د 1 هي زيرو، ياك؟ حيت إبسيلون إكس هي بتيطو د 1. يعني الليميت هادي شحال؟ زيرو. يعني شنو كتبقى هاد الليميت هادي اش كتساوي؟ هي الليميت ضربها على 3. 4 على 3 ثابت، حسب له الليميت بلوس لانفيني موال لانفيني كما بغيتي. فبما ان ثابت فالليميت ديالو هو نفسه. ليميت كون إكس طون فير زيرو ديال جي دو إكس. هنا يمكن كاينه واحد ناقص 1 على إكس نسيت ما كتبتهاش، ها هي ناقص 1 على إكس هي جي دو إكس زائد 1 على إكس أس 3 ناقص 1 على إكس. شنو هي؟ هي الليميت كون إكس طون فير زيرو ضربها على 3 اللي هي 4 على 3. إذا هكا كنكونوا حسبنا هاد الليميت كون إكس طون فير زيرو ديال جي دو إكس زائد 1 على إكس أس 3 ناقص 1 على إكس. شحال لقيناه؟ لقيناه هو 4 على 3. ندوزو للسؤال الموالي الفوت اللي قال لك ايفاليي لا فالور دو جي 3 ديال زيرو. هاد السؤال هذا صراحه كيتكرر بزاف، مازال غادي نشوفوه في الامتحانات الاخرى اللي غادي نصححو. يعني غنلقاو هاد السؤال هذا، هاد السؤال بسيط بزاف صافي، يعني منو ما يعني من سهل منو ما كاين، ما خصكش تضيع نقطه فيه ولا نص نقطه. هذيك نص نقطه فيه راه مزيان. اذا هاد السؤال بالنسبه ل اي شنو هو؟ قال لك عطيني لا فالور ديال اش؟ ديال جي 3 دو زيرو. مزيان، حنا بغينا لا فالور ديال هادي شحال كتساوي. كاين حتى شي اشكال. غادي نرجع انا حسب هذاك الفورميل ديال ماكلورن، حيت سوف راه الخدمه بزاف صراحه، كنخدم بزاف الموديلات كنوجدهم اللي راه كنتلف. يعني حسب الصيغه د ماكلورن شنو هي جي دو اكس ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج زيرو الوغ دغ ان كيساوي 3. شنو قال لنا ماكلورن؟ هي جي د زيرو زائد جي بريم د زيرو فوا اكس على 1 عامل اللي هي 1 زائد جي سكون ديال اش؟ ديال 0 في اكس او كاري على 2 عاملي زائد جي تريبل ولا الشقاق الثالث هنايا من الاحسن ديال 0 في اكس اس 3 على 3 عاملي وعاد بلس بتيتو اكس اس 3. هذه هي الفورميل ديال ماكلورن ديال ديفلوبمون ليميتي جي دو اكس او فوازيناج زيرو الوغ دغ ان كيساوي لنا 3. مزيان، انا غادي ندير مقارنه. ها هي بانت، لاحظ معايا هي بانت هاد جي 3 ديال زيرو. ها هي جي 3 زيرو اللي كنقلب عليها، هذه انا لقيتها صافي. غنقول له ها هي صافي، ها هي جي 3 ديال زيرو. غير حاجه غنديرو غادي نمشيو نحطو الصيغه جي دو اكس عاوتاني. ها هي هاد ديفلوبمون ليميتي ديال جي دو اكس جبدتهم من قبل انا، ولكن ما جبدتوش بهاد الصيغه. ما نمشيش نحسب الاشتقاق الاول الثاني الثالث وعاد نحطها، لا كنمشي نخدم غير داك لي فونكسيون ايزيال. اذا بالنسبه لجي دو اكس شنو هي لقيناها؟ هي ناقص 1 زائد اكس او كاري زائد 4 على 3 اكس اس 3 زائد بتيتو اكس اس 3. فهنا اللي بغيتها من هادو، بغيت جي سكوند زيرو، بغيت جي بريم زيرو، بغيت جي زيرو، اللي بغيتها من هادو الثلاثه غنجي ندير غير مقارنات وغنجبدها صافي. غندير مقارنه وغنجبدها. حنا شنو بغينا دابا؟ جي 3 ديال زيرو فاش مضروبه في اكس اس 3. اذا غنشد هاد الشيء، ياك هادي جي دو اكس وهادي هي نفس جي دو اكس، هي هادي الصيغه د ماكلورن وهادي القيمه شحال خرجات. اذا هذا اللي كاين هذا كامل اللي مضروب في اكس اس 3 راه كيساوي هذا كامل اللي مضروب في اكس اس 3. يعني شنو؟ يعني جي الشقاق الثالث ديال 0 على 3 عاملي راه كيساوي ليا هو 4 على 3. وشنو هي 3 عاملي؟ 3 عاملي راه هي 3 في 2. غير باش هنا يوقع واحد الاختزال فلاحظ معايا هنا 3 مع 3 مشات، يعني انطلاقا من هنا شنو غتبقى ليا؟ جي 3 ديال 0 مقسوم على ياش على 2 شحال كيساوي؟ هنا 4 ومشات 3 بقات 4. يعني بالنسبه للجي 3 ديال 0 اش كيساوي ليا؟ 4 غتضرب في هاد 2 اللي هي 8. اذا هكا كنكونوا لقينا جي 3 ديال 0. مزيان الخوت، وهكا سالينا هاد التمرين هذا راه لقينا القيمه اللي هي
8. دائما كتستعمل نفس الطريقه، يعني هي كدير مقارنه ما بين هاد الصيغه ديال ماكلورا وما بين هادشي اللي خرجتي انت. هادشي الا طلب منك داكشي اللي مضروب في اكس او كاري غتجبد داكشي اللي مضروب في اكس او كاري وغادير مقارنه وتجبد جي سوغون. طلب منك جي بريم عاوتاني نفس البلان، هنا ما كاينش اكس يعني مضروبه في زيرو، يعني جي بريم زيرو هي زيرو، وهنا الا بغيتي جي زيرو راه هي ناقص واحد، هي اللي مضروبه لا في اكس لا والو. اذا كنسالينا هاد الحصه هادي الى حصه مقبله ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها امتحان اخر بالنسبه للاناليز